تخليك ديما كونيكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول ريزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انت بالكلي 3G ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائلة الكل بالفلاي بوكس. Orange, votre coach numérique. مساء الخير، مرحبا بكم على قناة الحوار التونسي في موعد جديد مع ايتيك واخر اخبار التكنولوجيا في تونس والعالم. اليوم باش نبداو من ايفينمون صار في اخر الجمعة اللي فاتت نهار السبت في اورانج ديفلوبر سنتر. كان الموعد مع سوبر كودور. الايفينمون هذايا هو ايفينمون تنظموا اورانج جروب في برشا بلدان في العالم. السنة يعرف دورته الثانية ولأول مرة يتم تنظيمه في افريقيا. كيفاش كانت الاجواء في اورانج ديفلوبر سنتر؟ الكاميرا نتاع ايتيك كانت حاضرة وهذا هو الريبورتاج. سوبر كودور ماهيش مجرد كومبيتيسيون تنظمها اورانج كل عام. سوبر كودور هو فيستيفال كامل ينظمه الجروب اورانج ويهدف لنشر الثقافه الرقميه عند الوليدات بين 9 و 14 سنه. سوبر كودور يرجع سنه في دوره ثانيه بعد الدوره الاولى اللي تم تنظيمها عام ناول في اوروبا. المره هذه المنافسه كانت اقوى بما انه الفيستيفال هذا جمع وليدات من 9 بلدان اوروبيه وافريقيه لاول مره، دول اورانج حاضره فيهم بقوه. نهار السبت الصباح في اورانج ديفلوبر سنتر كان الموعد مع الصبحيه من 9 حتى الماضي ساعه، وين كانوا حاضرين 25 مشروع نتاع ديفلوبور من ديزيكول دي كوليج في تونس. الهدف هو انهم يتعلموا يخدموا على سكراتش، يعملوا دي جو ويعملوا ايشانج ويحكيوا مع صغيرات من الدول المشاركه الاخرى فيا دي فيزيو كونفرنس. في صبحيه واحده الوليدات تعلموا كيفاش يكوديو وساهموا زاده في الكرياسيون تاع دي جو وحكيوا مع المشاركين الاخرين في البلدان الاخرى. الصبحيه هذه وفات باعلان هام ياسر عملته اورانج، هو لانونس نتاع كوب 21 تشالنج انترناسيونال للولاد الصغار من اورانج جروب، والتيم نتاعو كودون بور لا بلانيت ويشاركوا فيه الوليدات من العالم الكل. Aujourd'hui, l'ODC a organisé avec 9 pays du groupe Orange le festival Supercodeur. Et donc on a ramené des petits de plusieurs écoles, de collèges. Et on a annoncé également le début d'un challenge international qui est COP 21. Et la thématique pour cette année, c'est Codant pour la planète. Donc j'espère que nos jeunes pourront remporter le prix et gagner pour la Tunisie. سوبر كودور ما خبلناش كان مفاجأة كوب 21، لكن زاد خبرنا مفاجأة أخرى، هو الجائزة اللي تم إسنادها للأو دي سي الأورانج ديفلوبر سنتر، جائزة أحسن تنظيم بالنسبة للسيسيون هذيا. خطوة هامة تم اتخاذها من الجروب بالنسبة للأورانج ديفلوبر سنتر، هو أنه لي سيسيون سوبر كودور باش يتواصلوا في أورانج ديفلوبر سنتر مرتين كل شهر. حاجة هالة ياسر بما أنه باش نلقاو رواحنا قدام دو زيفينمون وين يحضروا فيهم وليدات يتعلموا كيفاش يكوديو ويتعلموا يخدموا على دي لونجاج نتاع ديفلوبمون. خطوة جديدة وتكريم بالنسبة لأورانج ديفلوبر سنتر اللي من قبل ساهر على انه ينشر الثقافة الرقمية في بلادنا. المرة هذه دي سوبر كودور اكيد باش يكونوا توانسة ويخرجوا من اورانج ديفلوبر سنتر. هذا بالنسبه للسوبر كودور ليفينمون الهام هذايا واللي اكيد نرجعوا نحكيو عليه في الدورات اللي باش يتم تنظيمهم في اورانج ديفلوبر سنتر في تونس. خلينا نمشيو لحاجه اخرى توا، باش نمشيو لسوسه باش نحكيو على البرمجيه الحره في تونس. ايفينمون فار، ايفينمون واحد من اهم ليزيفينمون اللي يصيروا في تونس وفي العالم بالنسبه للبرمجيه الحره. SFD سوفتوير فريدوم داي 2015 ينتظم في برشا بلدان في العالم، والمره هذه زاد كالعاده لا كوميونيتي ليبر في تونس تنظم ليفينمون هذايا، والموعد كان في ليزات في سوسه. الكاميرا زاد كانت حاضره غادي، ايفينمون كانوا حاضرين فيه مجموعه كبيره ياسر من الكوميونيتي اللي تهتم باللوجيسيال ليبر وبالكولتور ليبر. على كل حال نحن حضرنا لكم الريبورتاج هذايا، تابعونا.
نهار لحد 18 أكتوبر سوسة تولي عاصمة البرمجيات الحرة في تونس، مش على خاطر في سوسة والساحل بصفة عامة نلقاو واحدة من أكبر لي كوميونيتي الناشطة في مجال البرمجيات الحرة، لكن زاد لأنه في سوسة في المعهد العالي لدراسات التكنولوجيا ليزات انتظمت الدورة الثالثة من يوم حرية البرمجيات اللي تنظموا جمعية الثقافة الرقمية الحرة بالتعاون مع إيزات سوسة في دورة 2015. يوم جديد يجي زاد بمناسبة اليوم العالمي للبرمجيات الحرة. في الإيفينمون هذا كان موعد مع مجموعة كبيرة ياسر من المختصين من تونس ومن برا من تونس اللي قدموا دي كونفيرونس انطلقوا من 9 متاع الصباح وتواصلوا حتى لل4 متاع العشية. اليوم ننظموا سوفت وير فريدم داي، يوم حرية البرمجيات بالتعاون مع المعهد العالي للدراسات التكنولوجية بسوسة. ننظموا فيه للمرة الثالثة، نستقبل السنة 600 مطالب، وذلك لتعريف البرمجيات الحرة ونشر البرمجيات الحرة وأهمية البرمجيات الحرة. بالنسبة للبرنامج نتاع اليوم عندنا 4 كونفيرونس ومن بعدها عندنا 3 انترفونسيون. من ضيوفنا اللي حضروا نلقاو سي رومان ديفوزو، دونك جانا من فرنسا خصيصا بور فيغ اون بريزونطاسيون على كومون مونتي ان فاب لاب. وعندنا زاد كيف نلقاو فيليال تاع ليناغورا اون غروند انتربريز في فرنسا اللي عملت فيليال في تونس، وجانا سي محمد امين بوهلال بريزونتي سيت فيليال. نلقاو سي ماجد خلف الله مدير لافورماتيك بالصونات. نلقاو سي امين راشد خبير في السلامه المعلوماتيه بالبنك المركزي بنك سنترال، واللي حكى لنا على اوبن سورس او نوت اوبن سورس، دونك وقتاش نختاروا الاوبن سورس وقتاش ما نختاروش كيفاش نختاروا سيرتو. نعاود نركز على اهميه اليوم هذا اللي هو نشر الثقافه نتاع البرمجيات الحره وكيفيه استغلال البرمجيات الحره والموديل الايكونوميك في تونس. معناها البرمجيات الحره كيفاش تساهم في تطوير الاقتصاد في تونس، نحكيو هنا الاقتصاد الرقمي، الاقتصاد في اي مجال يناسب يكون. Présentation تاع اليوم était autour de l'économie de partage qui est une émanation directe جايه من l'esprit de l'open source. L'esprit de l'open source nous le juste au niveau logiciel, au niveau partage de code, on partage un bout de code à gauche à droite, حتى من بعد عطا Wikipédia, عطا la mise en réseau des ordinateurs في العالم في les années 90 pour le calcul du génome humain. Ça a donné le concept de crowdsourcing jusqu'à donner Wikipédia. Wikipédia qui est la plus grande encyclopédie. Petit à petit, on voit apparaître ces notions d'économie de partage dans le monde. اللي هو l'esprit نتاعهم c'est la collaboration, c'est la mutualisation, c'est le partage et c'est une économie qui va de plus en plus vers une économie à valeur marginale nulle. Je suis venu ici sur les Free Software Days 2015 à Monastir et à Sousse pour du coup discuter et parler et vous exposer ce que sont des Fab Labs, ce qu'on peut en faire, à quoi ça sert. Notamment comment ça permet à des personnes de fabriquer des objets en tout genre de manière à soit les utiliser pour soi-même ou soit les vendre par ailleurs, c'est aussi une possibilité. Et ce qui m'intéressait aussi beaucoup au cours de ma visite ici, c'était de rencontrer les personnes qui s'occupent des filières en ingénierie au sein de cette université à Sousse, de manière à discuter avec ces personnes pour éventuellement monter un Fab Lab à l'avenir, un réseau peut-être de Fab Lab en Tunisie si les personnes souhaitent réaliser ce type de projet. SFD 2015 في ليزات كانت فرصة هامة لأكثر من 600 شخص حضروا في اللونفي متاع ليزات في سوسة باش سمعوا لي كونفيرونسيي وسمعوا لي بريزونطاسيون هذوما، لكن زاده كانت الفرصة ليهم باش يشوفوا الخدمة متاع لي زيتيديون، لي كوميونيتي اي لي اسوسياسيون اللي يخدموا في البرمجيات الحرة. لي زيتيديون من مختلف الجامعات في تونس حضروا وعملوا دي ستاند وقدموا الخدمة متاعهم. نظم اليوم المعهد نتاعنا ليزات دو سوس بالتعاون مع جمعية الثقافة الرقمية اليوم يوم البرمجيات الحرة. اليوم في اليوم هذايا وقعت العديد من المحاضرات، عندنا العديد من المتداخلين منهم ضيوف من فرنسا، وفما العديد من الطلبة نتاعنا اللي جاوا من الجمهورية الكل، من تونس، من صفاقس، من مستير، من مهدية، اللي جاوا وعرضوا الأعمال نتاعهم اللي ينشطوا في نطاق النوادي اللي عندهم علاقة بالبرمجيات الحرة. On a participé اليوم في journée Software Freedom Day, une journée d'open source في ليزات نتاع سوسة. On a exposé les projets تاع الكلوب نتاعنا. زاد on a assisté aux conférences اللي تعملوا. Ils étaient tous intéressants.
يوم حرية البرمجيات في دورة 2015 من جديد يعطي برشا إشارات. الإشارة الأولى هو أنه طاقاتنا التونسية قوية وحاضرة في المجال هذايا. اليوم يلزمنا نعطيو بقعة للبرمجيات الحرة في بلادنا. والحاجة الثالثة والأهم هو أنه SFD 2015 ماهوش مجرد نهار يخص التكنولوجيا، لكن يخص ثقافة كاملة عندها ناسها في تونس ويلزمها تلقى بقعتها تحت الشمس. ايتك بالنسبه لليوم وفات. شكرا لكم على حسن المتابعه. نتقابلوا معكم ان شاء الله نهار السبت مع اخبار تكنولوجيه جديده، ونهار السبت باش نحكيو على الحاجه هذه. تعرفوا كل التفاصيل ان شاء الله في موعد جديد نهار السبت على قناه الحوار التونسي. كونوا في رونديفو. تحيه محمد علي سويسي. خليكم مع الثقه اورانج. في الامان. اليوم اورانج تقدم لكم انوفاسيون اخرى في لي زوفر كلي 3G اللي هي لوفر كلي 3G باس. على خاطر كل انترنت عنده لي بيزوان اون انترنت 3G خاصين بيه. اورانج توفر لكم لوفر كلي 3G باس باش كل واحد يشرجي كل اللي يستحقه. مع لوفر كلي 3G باس نجم تختار الباس اللي يساعدك. باس نهارين فيه 500 ميجا ب3 دينارات، باس أسبوع فيه 2 جيجا ب9 دينارات، باس شهر فيه 5 دينارات بونيوس ب20 دينار، ولا باس شهر فيه ليميتي في الليل ب30 دينار. وهكا مع أورانج تنجموا تتمتعوا بلوفر انترنت 3G اللي على قياس كل انترنت. لأكثر معلومات على العروض فيكس موبيل وانترنت www.orange.tn. تخليك ديما كونيكتي وتمتعك بأحسن تغطية وأول غيزو 3G في تونس، وزيد توفر لك لي ميور سمارت فون وكل الحلول باش تكونيكتي انتي بالكلي 3G ولا مع الأصحاب بالكلي دومينو ولا مع العائلة الكل بالفلاي بوكس. أورانج، votre coach numérique.